Hello hello، bonjour، شنو احوالكم؟ شنو هي اموركم؟ شنو هي اموركم؟ شنو هي دنيتكم؟ Welcome back to a new vlog. هيا سيدي، باش نعمل ماسك نتاع شعري، باش نعمل skin care. شو هكا ال stress؟ شفتوا؟ حاجة اللطف، حاجة الرعب، حاجة ياسر مزيانه. Voilà، قلت خليني نوريكم شنو باش نعمل، خاطر شعري عنده مدايده مستحق a little bit of love، so that's what we are giving him و that's it، that's all. يلا ايا سيدي، نعملو ماسك لشعيراتنا. انا وفيت في عود ماني باش نبلو بالماء، باش نبلو بال thermoprotecteur هذا تاع Rosebay، question de بلين. هو فيه برشا protection هذا، donc باهي مش خايب. Okay، ما نمشطو الشعر. Voilà، توا باش نعمل الماسك، باش نعمل je pense ال coconut. اني جيتكم اي لقيتوش bizarre. هذا bon، لقيت التانينو، باش نعمل التانينو. ما نعرفش فين ال coconut، ce n'est pas grave. وبلاش نهزو هكا و شد هكا ونعمل له طوني شوية. حطيش ليني نعمل soin lissant، il me faut le soin lissant برجولية قبل ما يدخل عليا الصيف وترصت لي في حل وربط. باش نمشط شعري. Voilà، نخليه انا اساسا نخليه 45 minutes، اما بيتر حتى نخليه 20 15 minutes وندخل ندوش. Voilà، ماليكم الشامبوان خاطر مش ندخلكم معايا لل toilette لل douche، معني عيب. نستعمل en ce moment في ال Rosebay le bleu، هذايا الماسك وهذايا الشامبوان. اذا كنت تحبوا تعملوا الماسك هذا تنجموا تعوضوا هذا بهذا في الدوش، راهو c'est pas grave. معناها juste انا pour un maximum d'hydratation، maximum de réparation نستعمل الزوز، وهذا نستعمله مرة في الجمعتين ثلاثة جمعات. وبالنسبة لل Rosebay ال bleu راهو il est à l'huile de ricin، وكيف فيه الكيراتين كان صدقني ربي، راهو il est très nutritif، يعاون باش الشعر يطويل، ينقص من التزيت نتاع الشعر. هذايا حسب ما انا شفت، حسب ما خبرتي انا بيه معناها. Donc c'est ça، نريقلو الامور ونرجع. رجعت لكم، يعطيكم الصحة، merci beaucoup. تو باش نعملو القصة. Donc شنو نعمل؟ شد سشواري المتواضع جدا ونشيح منه. العادة نشيح بال Dyson، ما تو بخلت من الاخر باش نكذب عليكم، بخلت باش نجبدو. Donc نمشط شعري، الماسك اللي عملته يعمل 63 كيف، 66 كيف. Voilà، نجبد القصة كلها لقدام، نهز بقية الشعر التالي، نجيب pince ونجيكم. لا هذه القصة نشيحوها تا كيكا ولي yes كيكا بالضبط. شيحة القصة توا باش نقسموها على اثنين ونجبدوها. Alors هو هذا نبداو بيه، نحطوه منا حيت. توكلنا على الله. شيرتها. ما نلصقهمش هذايا باش ما يطلعش القشرة. ياسر هذا توا ال résultat juste بال séchoir. توا باش نشدو هكا ياسر و normalement هو اللي باش يركح لنا الدنيا. يلا قلت لكم راهو باش يركح لنا الدنيا. قلت لكم انا توا باش ناخذ هذا laque صغرون. hop كيف كيف الشيره هذه. voilà وهكاكا كملنا. باش نخلي شعري يشيح شوية بهوي ربي bien sûr، مش يشيح شوية، يشيح بالكدا، ومن بعد باش نعملو flou الشعر الكل هكاكا نعملو flou معناها des boucles bien sûr، فهمتوني شنو نقصد. صدقوا اللي انا ملي حليتكم هنا ما رجعتكمش توا العشية باش ندخل نرقد. اسمعوا حالة التواليت ما نحكي لكمش. حق ولا لا نحكي لكم شيء اسف. ان شاء الله يجي نهار ولا من الدار و vraiment نعمل هكا ال grand ménage تاع الحراير اللي كنت نعملو قبل. ان شاء الله we are all hoping so. Par contre باش نحاول رشه جافيل على ال comptoir، وين ال comptoir. voilà فيها شيرة كي تجي تشوف هي الدار الكلها لازم يقول انا عندي قصر الدهش. اما الجهة في ال week-end ان شاء الله ربي يقوي لي ويشد لي في صحتي ونعمل عكله ودوره نتاع حراير كيما نعرف انا. اما اليوم توا باش شو هذه هيك شفتوها باش تبدا تخرج، باش تبدا تخرج يا جماعة. نغسلو سنينه. اين هي لازم نطيشهم زيد حسي معنا برشا، ما نعمل برشا برشا. تعرفوا كي تجيو معايا كلكم جديد والله قاعدة نلوج على compagnie نتاع ménage خاطر يلزمني كعبه. نغسل شعري نغسل وجهي بالبذية ال mousse nettoyante نتاع Herbios، نستعمل فيها من جانفي. حق elle nettoie en profondeur البنات، elle n'agresse pas la peau mais pas du tout. ان شاء الله تو مش تو نقول لكم شنو هو. عندي برشا حموضة عيني في وجهي à cause du stress، c'est hormonal en plus. ما هذه يصير توجع فيا، هذه توجع فيا، هذه كيف كيف ما هكا تنحت قاعدة لهني. Donc اليوم مانيش باش نعمل حتى skin care carrément، juste باش نعمل ال pommade تاع Natura Siberica sérum anti-imperfections. Voilà اييه باش نخلي شعري محطوط الفوق. Le temps زاد اللي يشيح السيروم وتشيح، ما اني مش باش نعمل حتى شي في وجهي، donc باش ناخو l'eau florale كهو باش نعملها في وجهي. واصلا مانيش باش نخليها تشيح الكلها، باش نحي ال résidu الكل بال هذي. Voilà, very very nice, très très bien. وكما قلت لكم باش ناخذ هذايا le sérum anti-imperfections نتاع Natura Siberica، و باش نحطو على البلايص اللي عندي فيهم حبوب الكل. هذايا باش تطلع. Voilà، وهكا نكونو كملنا. Par contre بما انه هنايا كيما تشوفوا ياسر ذيب dernièrement، خاطر مش قاعدة نرقد بالكدا. Je ne suis pas quelqu'un اللي qui stresse انا و تبدا عندها برشا حاجات ما تخدمهم stressée، ما عرفتش انا فما عباد يستريسيو معايا وتحسوا عليهم، اما انا je pense اللي stress نتاعي الكل داخلاني، c'est vraiment من داخل، معناها نبدا ناكل في روحي ونبدا نخمم على الخدمة ونخمم على كل شيء، فهمتوا؟ Donc je pense هذيك هو نوعية stress نتاعي انا كانسانه. كهو توا باش نرقد، bon مش باش نرقد من توا 8 ظهرت تفرج في فيلم ونرقد، وهذيك هو. جاني ال colis نتاع Zara، donc j'ai hâte باش نوريكم كيفاش شنو جاني، وال vlog الجاي نوريكم شنو هي بقية الحاجات من Shein. قلت لكم كل مرة نوريكم حاجات، نوريكم فازات en tout cas. Bref توا باش نمشي نرتاح شوية، نبوسكم بوسه كبيرة و à demain. Bonjour، صباح الفل والياسمين. سوا كي نقول لكم راهي période stressante مش نفدلك، طلعت لي كعبه حبه هوني هذيا ما حبيتش تتنحى، شفتوها كيفاش وليت ما مسيتهاش جملة راني. Par contre هذه تنحات complètement، قعدت شوية بركة لين هنا وهذيا تنحات، اما هذه زدت غميق فات. Bref احنا اليوم samedi، توا قمت 7 متاع الصباح، باش نحط نتفرج في فيديو يوتيوب نشوف شكون عامل فيديو جديد بربي من جماعتي من ال recommandations اللي نتفرج فيها. تسمع في كرشي غروطة، واو مازال بكري. Alors اش عندنا اليوم؟ ليديا تفرجت فيها البارح، جوزي، حتى جوزي مش خايبة dernièrement وليت نتفرج فيها نحبها، اسمها جوزي Josie Josie، معناها باللغة بالفرنسي Josie. Voilà dernièrement طلعت لي زادة Chase Amy رجعت لي، ce qui est très très bien. كانت تحب لو جبت bébé ورجعت توا ça y est، je pense خديت 2 mois de repos من اليوتيوب. معناها question pour vous، تصوروني اذا كان نحبل نطلع enceinte ناخو repos من اليوتيوب، وتا كي نحبل ونشوفو خديت ولا ما خديتش، نسأل لكم في l'accouchement تصوروني ناخو ولا لا. Personnellement surtout l'accouchement نتصور روحي ناخو الحق نتاع ربي، au moins هكا 2 semaines après 3 semaines الاولانيين de temps اللي انا نستانس معناها بال bébé وكل شيء. خاطر نقول ساعات علاش ناخو انا بطبيعتهم des vlogs معناها موجودين، والحق نتاع ربي توا مع هيبة معاونتني على الاخر، ما ان شاء الله ربي يفضلها لي ولا ينحيها عليا، تسمع فيا هي توا، هي تشوف فيا من قبلكم انتوما، اما الله لا ينحيها عليا والله. نحسها الهدية من عند ربي الطفلة هذيك، هيبة اسمها على جسمها هيبة، حسيلو. Bref نحسها منقصه عليا برشا حاجات، فيك هي تعمل المونتاج و dernièrement كلكم عجبكم المونتاج وحابين وكل شيء، هيبة راهي تعمل فيه. So نحس روحي معناها نجم نصور ونبعث لها طول معناها، وهي تريقل امورها من بعد، خاطر اللي تعب تصوير ساختي تعب وياخو منك برشا énergie، اللي تعب اكثر راهو ال montage. Donc كي نقسموا الخدمة على زوز وهي تعمل مونتاج وانا نعمل راه نصور، تسهيل الخدمة على الاخر معناها، وعندنا شكون اخر مثلا يحضر لنا description وكل شيء، يقول لكم راهي رايحة عنيت مش وحدي، راني مش نفدلك. Donc نحس هكاكا نجم تخليني ما ناخوش مثلا période off طويله، فهمتوا؟ نشوفوا، قولي رايحة من هنا لوقتها تموت ناس وتحيا ناس. كان عندي دعمش، سامحوني. برغم غسلت وجهي، bon bref، c'est pas grave، c'est un détail. شكون هذي رمضان دي؟ خلينا نتفرجو فيه. اماندا اساد، منعرفيش، نتفرجو فيه. انا بال anglais je pense تاعي. Water. راجلي مسكين، باش نبقاو نتفرجو فيها. Je pense عرفتها، نعرف اختها، كنت تفرج في اختها with love، الينا ولا لينا رمضان. انا نتفرج فيها في تيك توك، تطلع لي ديما في ال for you page نتاعي. So bref، donc نمشي نكمل نتفرج في اماندا apparemment. شوفوا رمضان vlogs كيفاه، خاطر انا ما عنديش ال content تاع ال content هذاك. ان شاء الله العام الجاي نروح لتونس في رمضان ونعمل لكم ال content تاع رمضان، خاطر انا وحدي معناها لمحل 2021 رمضان عملته بزو معني في الدار، كل يوم نطيب الشوربة وال plat principal والبريك ويجيو ياكلوا بحذايا. تفكر حتى المسيو وقتها يجي يتعشى بحذايا. Donc عملت رمضان عام 2021 بزو معناها عاميول vu que سافرت برشا من غادي معناها عند العبيد. السنة alors là اختكم نسيب اللي كتب، بالحق نسيب literally نسيب اللي كتب، خاطر على عينيكم معناها مش باش نزيد كل مرة نقعد نحكي لكم ونفسر لكم. Non، صار العام الجاي، صار العام الجاي جفرة جاي الجمعة الجاية، donc باش نعملو هكا لما في داري le 3 عيد ميلاد le 8 عيد ميلاد le 11 باش نعملو لما. Donc نعمل شوية فازات في رمضانية، باش نحاولو نعملو شوية فازات رمضانية. حاسيلو نمشي نتفرج. Bisous bisous à toutes. Oh. Parce que j'ai ouvert la fenêtre aussi. C'est vrai? Bah oui, il y a une baie, je vais frapper. Il fait chaud en plus aujourd'hui. C'est la journée la plus chaude de la semaine. J'ai attendu exprès ce moment pour ouvrir la fenêtre. Parce que c'est la journée la plus chaude. C'est bon. اسمعوا، المسيو قاعد يلم لنا في الدار، يعملنا في grand ménage. عطاني هذوما، قال لي غطي غطي خاطر باش يحل شبابك. اما والله فرحانة خاطر كنت انا باش نمشي نقوم ونعمل الدار، قاعدة نحكي بالعربي خاطر مش فهمنيش، donc حاجة باهيه على الاخر. كنت ناخو هكا نلقى شوية courage نقوم نعمل الدار. Généralement انا نعمل فوق هو يعمل لوطه. كي شافني تعبه سemaine كاملة وهكا نحس روحي خير شوية اليوم الصباح وكل شيء، قال لي اقعد reste moi qui va faire le ménage. Yes bébé. شفتوا هذه c'est incroyable، للي ماهيش normale الكعبة هذه، وهاي خالطه عليها هذه حسيتها خاطر عملت هذايا قلت لكم الصباح je pense. حاسيلو bref حاسيلو فرحانة على الاخر. طقس يعيف حاشيكم بالحق، طقس لاراك الله مكروه. باش نحط Galeries Lafayette luxury shopping in Paris ماريا دراغانوفا، تفرجوا فيها هي تا à toutes. Hello، تفكروها البيت هذه اللي وريتها لكم وقلت لكم لازمني نلمها. Well now it's the day. Bon مش باش نلمها بالكدا، اما باش نحاول au moins نحط الروب اللي انا ماهيش نستحقها، خاطر الجفرة جاية الجمعة الجاية. بس ما عملتش اليوم I have been off social media. أختكم migraine incroyable incroyable incroyable. ما كملتش باش نجيب الجينات الكل. عندي جينات نتاع الصيف وعندي جينات نتاع الشتاء، جينات الصيف الكل باش نجيبوهم. هما الجينات اللي ما لبسنا حتى جين في الصيف، في الشتاء حتى جين. And that's for being productive today. من الاخر. Maximum نجم نعملو اليوم on a productivity level. مش يمشي في بالكم زاده اللي الدنيا، هنحطكم هكا، اللي الدنيا سخنت ولا احنا ولا عنا الحال صيف، non، حتى شيء من هيك الكل. Juste ما عادش باردة كيما قبل، معناها فما حاجات معينة نجم نستغنى عليهم في ال garde-robe نتاعي، و je pense d'ici جمعتين 3 جمعات اخرين نجم الخشين الكل نخبيه، surtout اللي غادي وشوية robes من لهنا. هذوما مثلا شفتوهم الشيرة هذه، généralement ما تتمس الجملة خاطر tout simplement يمشيوش صيف وشتي الحاجات اللي موجودين لهنا. Donc قلت مادامكم عندي لهنا نوريكم شنو جاني من Zara. عديت commande صغرونة ماهيش كبيرة la commande. Donc قلت لكم commande صغيرة ماهيش كبيرة، حاجات رجعوا en stock، donc حبيت ناخذها و حاجات رجعوا en stock حبيت ناخذهم. فما روبة déjà شفتوها انتم قبل، مش اول مرة تشوفوها عندي. Voilà، تفكروها الروبة هذه اللي وريتلكم je pense il y a deux vlogs ولا trois vlogs، ما كانش موجود منها في ال large. انا حبيت ناخذها في ال large tellement هوني ياسر كبست عليا، حبيت على حاجة vraiment تبدا plus ou moins مرتاحه. Donc كيفاش نعمل توا؟ نحي حوايج الشتاء نحط فيهم حوايج الصيف ونمشي نهزهم هكا البيت الزايدة هذيك. ان شاء الله في وسط الجمعة نلقى le courage ونلقى la force، خاطر الجمعة الجاية je pense حكيت لكم عندي جمعه رهيبه، حاجة من وراء العقل. الحاجة الاخرى اللي خديتها هذه شنو؟ Oui، خديت jumpsuit كحله، حط لكم تصويرتها لهني، ما نتصورش باش نقيسها الحق d'ici là، حط لكم تصويرتها هوني. نحسها ما عليها تلبس فوقها، تلبس تاع كل يوم، تلبس فوقها هودي، تلبس فوقها اسمها مش هودي الاخرين، كارديغان، معناها تجي ياسر حلوة نحسها انا. I don't think you can dress it up هذه الحق، ما نحبش الدوير تلبس معاها talon blazer. This is so cute. خديتها en médium، super stretchy، super super stretchy. Donc that happened. Next، اوف، هذه je pense نلبسها، non، مازال مش وقتها. Insert picture here. ياسر حلوة مزيانة، it gives me Lydia Millen vibes. نجم نلبسها مع les paires هذوما، شفتوا ديما if I wanna dress it up نلبسها مع compensé ياسر حلو وتجي معاه ياسر مزيانة، ولا شليكة او mes oranges، mes sandales، orange sandals نتاع ارمس ياسر تقتل. But I love the vibe and I love the feel نتاعها هذه. A little bit oversized, so I love me some oversized. So yeah، خديتها en medium، ان شاء الله تجيني correcte au niveau des poitrines. Bien sûr راني معناها باش نقيسهم peut-être، ما peut-être مش d'ici اللي يهبط الفيديو، en tout cas je sais pas الحق، نحبش نعطيكم des fausses، معناها des faux espoirs, voilà. اما ياسر مزيانه البنات الروبا، j'adore، très très belle، très très classe، Lydia Millen vibes literally. And last but not least هي ال embroidered dress اسمه the Madison dress، خديته en M و je pense باش نندم خاطر خديته oversize، على فكرة خديته en M انا راني، il y avait que en M. Insert picture here. و il y avait que en M. هو ب129، انا خدته ب59 دولار، it dropped in the price، فهمتوا؟ هذيك عليه خديته، حسيته oversized شويه، donc ينجم يجيني مزيان surtout وقته توا عيد ميلادي الجمعة الجايه، donc نعرف شنو باش نلبس، شنو باش نعمل، باش نلبس بركه. So this is a super cute dress الحق متاع ربي، embroidered، معناها it's very very chic، very chic، وتلبس مع هذا. For example، ياسر حلوين يجيو معاه. كيف كيف ال orange sandals والا compensé زادا يقتل. وهكاكا عملنا l'unboxing نتاع زارا. حق looking forward باش نلبس some summer dresses و cute dresses و very very much looking forward for that. ان شاء الله يا ربي شهر نلبسوهم، خاطر to be completely honest with you guys، احنا راهو عنا شوية صيف، مش شوية صيف، شوية ربيع en fait، فهمتوا؟ معناها minimum تهبط ل -7، وهذيك نشوفوها كان في الليل، اما durant la journée ديما فوق ال zéro، معناها بين zéro و 10. If you are lucky، مش normal تطلع لل 15، اما فما كا 7، 8، 9، معناها ما عادش نستحق vraiment حاجات خشان كي من هكاكا، لكن non plus ماهمش نتاع روب كيما انا كنت نوريك فيهم. Par contre نوريكم فيهم، par contre عندي un event وقاعدة نخمم باش نلبس ال noir هذا والا ال marron. I did not make up my mind just yet، اما نشوفو. So yeah، next step هي اني نحي les bottines الكل من بيتي and that's the step that I'm looking forward to، خاطر كرهتهم كرهتهم، ياخذين لي بلاصة ومخيبهم. So I'm looking forward for that. Bref، خليني نحط كيف كيف خديت، ذكروها ال robe ال noire اللي وريتها لكم، وانا عندي مدايده من اللي وريتها لكم راهو مع ال robe ال jaune. Effectivement، finalement ما رجعتهاش، قلت كي نهبط، اكري جاتني الصدر نتاعها ياسر محلوله، قلت كي نهبط لتونس au pire ناكل فيها شوية منها وشوية منها، تطلع لي هكا الفوق حتى هوني، تجي لهنا تسكرها، c'est pas grave. So that happened, yeah, that happened وما رجعناهاش. كهو يا جماعة، هذيك هو. انا توا كملت كل شيء، معناها شنو نعمل؟ حد عشية اليوم، حبيت اليوم كما قلت لكم مانيش موجودة على حتى بركة، قلت لكم مانيش موجودة على انستغرام خاطرني قمت with a huge migraine، عندكم حتى فكرة. So حبيت نبعد le maximum possible على تليفوني. حاسيلو tellement جاتني migraine، معناها جاتني حاشاكم بالردين وبالتعب، نحكي لكمش بالحق من الفرش literally ما قمتش. حبيت نعطي البدني هكا الراحة اللي هو مستحقها. ماذا بيا زاد في ال vlog هذا نوريكم خديت حاجات من شين، حبيت نوريهم لكم. خذتكم كل مرة نوريكم حاجة، ان شاء الله d'ici قبل ما يجي الصيف نوريهم لكم الكل. C'est ça. شنو اخر نحب نقول لكم؟ انا ان شاء الله تو مع جفرة جيت وكل شيء، وباش نعمل برشا لميت في الدار، au moins هكاكا نوليو عندنا contenu. نعرف اللي ال content نتاعي توا it's a little bit redundant، اما that's my life for now. شكون الاخرى اللي قالت لي يا ربي there is no content, that's my life؟ انا ال vlogs راهو عبارة على journal intime literally، معناها بالحق عبارة على un journal intime قاعدة نكتب فيه، ما نجمش نجي انا توا فما برشا حاجات مانيش نجم نحكيهم. انتوما وقتاش باش تشوفوا هذا؟ لازمني نقول لكم ميلا، لازمني نقولها لكم ميلا، voilà، en avant-première زاده، خاطر انا censée باش نقول لكم نهار عيد ميلادي، ونهار عيد ميلادي le 11 معناها نص الليل، ما كومش باش تخلطوا تشوفوه، c'est mardi, voilà. Donc شنو نقول لكم توا؟ اللي انا عملت des tote bags، malheureusement ما عنديش منهم les tote bags هذوما توا، اما we gonna try to insert some pictures لهنا. Alors عملنا entre 15 و 17 different graphic tote bag هذوما كيما قلت لكم، واللي راهو ال tote bag ال design والفكرة والاعداد والاشراف وكل شيء صار في ريحانيت، معناها صار مع l'équipe، انا وامل، انا وامال وهبه ومريم. انا جبت الفكرة وقلتها للبنات، عجبتهم على الاخر، قالوا لي oui, c'est quelque chose faisable. Donc ولينا عملناها، عملنا ال design الكل وحدنا معناها، وحضرنا معناها bien sûr عملنا des recherches، ما جبناش الكلام من ريوسنا certes، فهمتوا؟ اما عملنا les recherches وعملنا ال colors اخترناهم وكل شيء. We got a lot in, معناها we got inspired from Pinterest وزدنا من اللوطة معناها ال touche personnelle نتاعي انا. Oups, باش يقص نجيب charge. Alors, je disais, we got inspired معناها من Pinterest, so اخترنا كل شيء وحبيت نحط, ولا حبيت نحط ال touche نتاعي من اللوطة. قلت لكم love you بستوتا ولا heart to heart, كيفاه ماني ديما نكتب لكم في ال vlog, en fait heart to heart discussions وحاجة هكاكا. Donc قلت كتبت لكم, عملنا لكم heart to heart discussion, love you بستوتا ولا from bestie to حاسيلو عملنا برشا حاجات هكاكا. Donc بعد قلت عليها المريم الحكايه, خاطر للاسف ما عندنيش ال capacité باش احنا نخيطوا ونعملوا l'impression, c'est ça. Donc مريم مشيت لوجت لنا شكون باش يخيط لنا. Donc تعليق نقول لكم اعداد وتوزيع وفهمتوا كل شيء, معنا بالحق قعدنا فيها شهر الحكايه, اي شهر, ما خذتش منا برشا. Il suffit تجي الفكره, احنا رانا on passe toujours à l'action comme équipe, on est vraiment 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 sharp. معناها مريم شفت لنا شكون باش يخيط لنا, لقينا شكون باش يخيط لنا. بعد ما لقينا شكون باش يخيط لنا ولينا لازم نلقاو شكون يعمل impression. جربنا 17 كعبه, اي c'est ça, 17. جربنا 17 كعبه, عجبوني, شخت عليهم على الاخر. هما c'est vraiment, c'est une toute petite chose, معناها عجبوني على الاخر. قلت يلا نكملوا البقيه. Donc عملنا, طبعنا برشا, ما طبعناش شويه, طبعنا برشا برشا. و vu que انا جيت باش نعمل 30 ans, donc chaque partenaire il va avoir 30 tote bag. هو العاده شنو نعمل انا؟ العاده في عيد ميلادي نجي نعمل un giveaway avec un chaque partenaire. انتم تعرفوا les concours و les giveaways في ال domaine نتاعنا احنا نتاع الانستغرام دخل برشا فلوس. معناها انا les instagrameuses يوصلوا يخلصوا عليه آلاف الدينارات, فهمتوا؟ بالحق pour ne pas exagérer, خاطر هذيك اكثر حاجه يجيب لهم followers. انا ما نخدمش هكاكا, معناها c'est pas mon truc. انا كي نخدم مع un partenaire, généralement في عيد ميلادي, في راس العام, نعمل des giveaways. كي يحب هو على حاجه supplémentaire نحكيو فيها ونعملوها كيف كيف. Donc قلت السنة ما عنديش باش نعمل des giveaways, de ما عنديش l'énergie اللي باش نعمل بها les reels وباش نعمل بها I'm gonna create content with it, فهمتوا؟ L'énergie نتاعي. وراهو اسمعوا, حتى حد ما سبونسورينا, معناها احنا بفلوسنا خدينا راس مال, ندخل في فلوس من الانستغرام. Donc في عوض ما الفلوس هذوك يمشوا لي انا ولا ل l'équipe, حاطينهم في حاجه كيما هكايا. Donc بفلوسنا احنا, no one sponsored us literally. معناها وش ولينا عملنا؟ ولينا كل partenaire, انا je pense j'ai six partenaires كان صدقني ربي, كل partenaire il va avoir 30 tote bag, 30 tote bag, فهمتوا؟ على عمري انا, عمري 30. ما فماش un minimum d'achat ولا فماش un maximum, معناها ما يلزمكمش تدفعوا 100,000 باش تجيكم ال tote bag. كل تدفعوش حتى عندهم شي, je dis n'importe, ناخذ RBS par exemple, عندهم des au floral عندهم, فهمتوا؟ معناها انا لقيت كيفاش باش نقول merci لل partenaire و merci لل follower نتاعي, معناها merci لل bestie نتاعي اللي تبع فيا. لقيتها à travers ال geste هذايا. Donc ال partenaire يربح وال bestie تربح. Donc مع كل commande تخرج tote bag, bien sûr تابعه ليري, معناها مش عبد عدى commande على ال site باش تجي, لا, يلزم un code promo, معناها باش نعملوا تقولوا لهم de la part de ريري. Donc لنا وغوزبيل كلهم, معناها الام Cosmétique عندهم 30, ناتورا سيبيريكا عندهم 30 كعبه, اغبيوس عندهم 30 كعبه, ماباغا عندها 30 كعبه, جايا عندها 30 كعبه, جاية 30 كعبة, كوكونينغ 30 و داي لونغ 30 كيف كيف. مازلنا بركة ما نعرفوش كيفاش باش نعمل مع داي لونغ, خاطر نتوما تعرفوا داي لونغ ما يبيعش لل consumer, لكن فما des astuces نجمو نعمل بهم مع داي لونغ. اما عندهم ثلاثينتهم حاضرة على جيرة, امورهم واضحة معناها. Voilà, donc كل partenaire 30. كيما قلت لكم ما فماش un minimum. تمشيو تدخلوا الماباغا, تعجبكم baume à lèvres مثلا, تحبوا تشريوه ب 10,000 و ب 13,000, تنجموا تشريوه, معناها اللي هو صدقوني ماهوش في قيمة ال tote bag مثلا, فهمتوا؟ اغلى tote bag تكلفت. Voilà. ومن بعد ان شاء الله كي انا نروح لتونس وربي يسهل, je vais faire un événement qui sera exclusif, معناها مش باش نجم نستدعى الناس الكل, باش يكون exclusif ل 25 طفله اكاهو من الانستغرام ومن اليوتيوب, معناها كيف كيف هاو بالكم به من توا. Donc restez connectés, restez à l'affût في انستغرام. On va le faire à travers un formulaire, خاطر كيف كيف c'est un événement très exclusif باش نسميوه Tea Time with ريري. باش نعملوه je pense اخر افريل اول ماي, كان كل شيء لاباس bien sûr ونجمت نروح وجاني باسبوري في وقته. باش نعملوه tea time ودريري، اما نحب نعمل في وسطو une activité ونعملو حاجات. معناها انا j'ai pensé à faire un atelier de bougies ونعملو معاها، علاش لي، حاجة اخرى، je sais pas encore c'est quoi الحق نتاع ربي، اما علاش لي كاراوكي مثلا، فكرة ياسر محلاها، نغنيو الكل مع بعضنا. donc حاجتين يتعاملوا مع بعضهم. ça sera dans un espace privé juste لينا احنا كهو، و y aura des cadeaux، chaque partenaire كيف كيف باش يعطي des cadeaux وباش يتحطوا في هاك les tote bags هذوكا، mais ce sera vraiment vraiment exclusif البنات. malheureusement ما نجمش باش نلمنا الكل، باش نحطنا في ستاد برشا، فهمتوا؟ donc كل مرة نعمل حاجة هكايا، ونوعدكم ماهيش اول مره، ماهيش اخر، معني ما كانتش اول مره، قلت مش باش تكون اخر مره، اما يلزمنا نعملوا حاجة malheureusement صغيرة باش تعرفوا بكل وقت تعرفوا علاش معناها الحاجات هذوما. اما c'est ça، هذيك c'est ma façon de vous dire merci، ma façon d'être plus connectée بيكم ونعرفكم اكثر وانتم تعرفوني اكثر. نعرف اللي اليوتيوب عاونا برشا برشا باش عرفنا بعضنا، باش عرفتوني انا اكثر على حقيقتي. انستغرام يوريني plus صعيبة plus، يوتيوب ليه، يوتيوب يعرفكم عليا اكثر، تحسوني نقعد peut-être صعيبه، je sais pas، انا مانيش هكا الانسانة اللي انتم تشوفوا فيها في انستغرام à travers 30 secondes ولا 1 minute stories، فهمتوا؟ donc c'est ça، j'ai vraiment hâte ان الحاجات هذوما الكل باش يصيروا معناها و ça va commencer à concrétiser تاعها. donc ان شاء الله يعجبكم ال tote bag، ان شاء الله تحبوه. هذا ما يمنعش اللي باش يكون فما un autre giveaway في عيد ميلادي، un gros giveaway كالعاده. معناها عملوا je pense عملنا 4 bons d'achat de chez Zara. donc سني ما نعرفش شنو باش نعمل، pour ne pas vous mentir ما عندي حتى فكرة شنو باش نعمل comme un gros giveaway. مازلنا كي كملنا سكرنا CRK كيف كيف، donc نحاول ديما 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 نعمل le maximum possible ونكثر من les giveaways ونكثر من اني نقول لكم ميرسي، خاطر على قد ما نقول لكم ميرسي وشويه، فهمتوا؟ vous êtes vraiment mais vraiment une deuxième famille. مش نقول فيه بالفم، نقول بالحق بالفم المليان، معناها بدلتوا لي حياتي dans un très très bon sens. معناها انتم تشوفوا فيا انا بدلت لكم حياتكم وانا رديتكم قويين وعندكم ثقة في روحي، عندكم ثقة في رواحكم، اما عندكم حتى فكرة قداش vous m'inspirez cette confiance. معناها كي تقولوا لي كلام هكاكا. long story short، a lot is coming، a lot a lot a lot is coming، so stay tuned for that. وان شاء الله نتعديو صيف مع بعضنا ياسر مزيان وياسر محليه، ان شاء الله ديما مع بعضنا. وكا نبوسكم بوسه كبيرة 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 قدر يوتكم، و see you in the next vlog ان شاء الله. bye bye.